ناس كثيرين بخير، لاباس عليكم؟ كثيرين مع الصحة. اليوم البنات غنعطيكم واحد الوصفة رائعة جدا في هاد البرد. البنات ما كتخلي يا اختي ما ديري الكحبة كاع الفرماسي شربتي مشيتي للطبيب والو يا البنات، الكحبة ما بغات تفوتك، كتباتي باركة كحكي كاع الدار تنقضيها. اليوم اختك بنت باب الله غتعطيك غير وصفة بسيطة ومكونات بساط رخاصة البنات، غير بعدك في الدار. تبعيني يا اختي حتى الاخر باش تعرفي على هاد المقادير. الكحبه يا اختي ما تتفوتكش، عرفتي الكاشوج ديالك كيكون عامر، الصدر ديالك عامر، وتيعود يا اختي تيزوي بحال الفلوس، بحال لا عندك فلوس في الكاشوج ديالك. هذه راه رائعه البنات، الوليدات والكبار وكلشي. هاتي عندي اختي زريعه الكتان، سير عند اي عطار قولي يعطيك زريعه الكتان، هاي جيبيها اختي ونقيها مزيان من الشوائب اللي فيها. وملي اختي غادي تنقيها غتجيبي الطحانه ديال العطريه وطحني غير المقدار اللي غديري ديال مره او جوج مرات، ما تكثري بالطحنيش كامله باش ما يطيرش لينا الفوائد اللي فيها. هاي البنات سرت الكتان مطحونه طحنيها تنقليها بحال هكا، وتجيبي لكاع الكاسرونه وتجيبي لكاع الكاس تاع الماء، كاس تاع الماء كبير هكا، ديري كاع المعلقه كبيره، زيدي معلقه اخرى. هاهما البنات صافي، وغديها فوق البوطه، ديها فوق البوطه ورجع معاك نكمل معاك. هانتوما البنات ديها فوق البوطه وخليتها تعود تجالب باش تطلق لينا داك الجيل ديالها، مزيان. حركيها باش ما تحرقش. تغسيها شويه تاخد داك الجيل ديالها. ما تجمعيها كتبدا تطلق. شوف صافي البنات نطفيو دابا البوطه. هانتوما البنات حاليا من فوق البوطه، وجيبي لك اختي واحد شويه سكينجبير، غير هاد القياس راس معلقه، وجيبي لك خرقوم معلقه
حقوق على اللي ديالك هكا. معلقة صغيرة ما عامراش. خرطوم البنات راه مزيان تيحل التنفس كيدير المناعة. والسكينجبير راه كيسخن لك الكاشوج ديالك، ما تيكون شاد فيه البروده. علاش كتعودي تكحبي؟ جربوا البنات وردوا عليك. صافي تكون هكا سخونه، تكون سخونه ملي تعشاي اختي وتبغي تنعسي شربي الكاد هادي وردي عليك. مع الصباح ثاني ملي تفطري تسالي ثاني طيبيها وشربي وتبعيها البنات. راه ما نقولش لك هاتي اختي تشربيها عشاقه. اللي بغات دير فيه شويه الملح دير، اللي جاتها مسوسه وبغات شويه دير الملح ديرو، ما بغاتش ما ديرش. هاكي اختي بالصحه والراحه. وعطيها للوليدات. الا كنتي غتعطي الوليدات الصغار ما ديريش لهم مسكينجبير، ديري لهم غير الخرقوم باش يحل التنفس ويدير المناعه. راه زوين بزاف الخرقوم البنات. هاك يلا البنات بارطاجيو وديروا لايك، ديروا شي تعليق زوين. بسلام عليكم.